سلام البنات، وش حوالكم؟ ان شاء الله تكونوا بالف الف خير يا رب العالمين. اليوم جبت لكم وصفه كما عودتكم، وصفه خفيفة ظريفة في طاولتكم. واش نقول لكم، راهي تزين لكم وراهي تفرحكم وتحمر لكم هذيك الخديدات. واش نقول لكم، كيش سهل معسل. شوفوا كيفاه عجينته هشيشه، ما شاء الله، ما عندي ما نوصف، راهو يتحدث على نفسه. ان شاء الله تجربيه ويعجبك الوصفة هذه، وتكتبي لي في ال commentaire والاشتراك، وما تنسيش تدخل الفيديو حتى تهزي يعني جميع المقادير، الطريقة بادق ادق التفاصيل. شوفي كيفاه جا، واش نقول لكم، روعه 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 يا البنات. ان شاء الله تجربوه وتنجحوا فيه ودعاوي الخير يا رب العالمين.